احنا اللي بنختار. حياتي كانت صعبة، كل حاجة كانت شبه مستحيلة، شايف دايما ضلمة، مجرد الحركة بالنسبة لي كانت صعبة، سخرية من كل حتة ومن كل حاجة بعملها. واحدة واحدة بفقد الشغف لكل حاجة في الحياة، ثقتي في نفسي راحت. عارف إحساس لما بتبتدي تخسر نفسك؟ لما تحس إنك مش قادر تكمل؟ معنديش طاقة إني أكمل، ومع الوقت كنت بخسر حاجات كتير، لكن دايما كان جوايا صوت بيقول لي إني لازم أبتدي. أبتدي أتغير وأغير، أغير في كل حاجة بعيشها وبحسها، وإن كل الألم اللي عشته هحوله لطاقة. أبتدي أغير كمان في نظرة الناس ليا، أبتدي أثبت لنفسي إني قادر. أنا دي جي أحمد عصام، وقررت أتغير وأكون زي ما أنا عايز. أنت كمان قرر وابتدي، ابتديها على خفيف.